شاء الله عيد مبارك، ان شاء الله ربي يدوم لنا هذا نعمه الاستقرار، وان شاء الله بالتوفيق لكل الشعب الجزائري، وان شاء الله الاتي احسن ان شاء الله. نقول لهم عيد مبارك وكل عام والامه الجزائرية بخير، ان شاء الله يعودوا علينا بالخير والهناء والعقوبة العام الجاي، وان شاء الله تكون الجزائر في عزها وبكرمها، ان شاء الله تكون في مصف الكبار ان شاء الله. بصح عيدكم مبارك لكاع الشعب الجزائري والمناصرين تاع l'USMA.